السلام عليكم. هاد الفيديو هو لا سويت ديال لو كور كالكول تريغونوميتريك. غادي نشوفو لي غولاسيون تريغونوميتريك. نبداو باول غولاسيون تريغونوميتريك هي شحال تيساوي كوسينوس موان اكس. شحال هو كوس موان اكس وشحال هو سينوس موان اكس. عندنا هنا ان روبير اوردونورمي وعندنا ان سيركل تريغونوميتريك. ان سيركل تريغونوميتريك هي ان سيركل اللي هي اورينتي في لو سونس بوزيتيف بحال هكا و d'origine O, de centre O et d'origine 0. Le rayon ديالها égal 1. Un cercle trigonométrique خص تكون orienté في le sens positif ويكون le rayon ديالها égal 1. دابا تنعرفوا بان عندي هنايا سور هاد لو سيركل عندنا دي زابسيس كيرفيلين اولا افاصيل منحنيه. مثلا عندي النقطه هنا ام، لابسيس كيرفيلين ديالها هو اكس، يعني هنا عندي الافصول ديال النقطه ام على لو سيركل هو اكس، يعني يقدر يكون بي على 6 بي على 3 بي على 4 بي على 2. المهم ام كتنتمي لو سيركل، اي نقطه هنا من لو سيركل. إلا درنا هنا لا بروجيكسيون اوردوغونال، إلا درنا لا بروجيكسيون اوردوغونال sur l'axe des abscisses بحال هكا. هنا هذا هو الافصول ديال يعني اكس ام، الافصول ديال النقطه ام هو هاد البارتي هادي كامله، يعني هذا هو الكوسينوس ديال اكس، هذا كوسينوس اكس. ولا درنا الاسقاط هنا كنكمل هنا هادي، عندي هادي هي او ام. إلا درت الاسقاط هنا العمودي على محور الاراتيب او لاكس دي زوردوني، غادي يكون عندي هذا هو اي ام او الارتوب ديال النقطه ام هو سينوس اكس. هاد البارتي هادي هنا هذا هو سينوس اكس. دابا بغيت نعرف شنو هو الافصول، شنو هو الكوسينوس ديال ناقص اكس والسينوس ديال ناقص اكس. الا كان عندي هذا هو اكس، لوبوزي ديالو غيكون عندي موان اكس، غيكون في هاد الجهه هادي. علاش؟ حيت عندي هنايا من هنا حتى لهنا 0 بي في الدائره. نصف الدائره اولا نصف محيط الدائره هو 0 بي. هنا عندي بي وهنا عندي ناقص بي. تنبدا من هنا ناقص بي على 2 ناقص بي على 2 0 بي سور 2 اي بي. هنايا الاعداد السالبه كاينين في المجال من ناقص بي حتى لزيرو، يعني الا كانت عندي هنايا بي سور 6 هنا غتكون مقابله ليها ناقص بي على 6، بي على 3 ناقص بي على 3، بي على 4 ناقص بي على 4، بي على 2 ناقص بي على 2، 2 بي على 3 ناقص بي على 3. يعني هنا في المجال ناقص بي على صفر كاينين، يعني في نصف الدائره لتحت كاينين الاعداد السالبه وفي نصف الدائره الفوق كاينين الاعداد الموجبه. هادشي في المجال ناقص بي. هنا اكس تنتمي للمجال ناقص بي. دابا نمثلو ام ناقص اكس نسميها ام بريم. النقطه ام بريم اللي لابسيس كيرفيلين ديالها هو ناقص اكس. غتجيني هنا، يعني هنا الا درت الاسقاط العمودي بحال هكا فوالا. هذه هي النقطه ام بريم ناقص اكس. شنو تنلاحظوا بان هاد النقطه ام بريم ناقص اكس الا درت الاسقاط على لاكس دي زابسيس، ديما الكوسينوس كنديروا الاسقاط على لاكس دي زابسيس، وبالنسبه للسينوس كنديروا لا بروجيكسيون على لاكس دي زوردوني. الا درت لا بروجيكسيون على لاكس دي زابسيس غنلقى بان عندهم نفس الكوسينوس. الكوسينوس ديال النقطه اكس هو نفسه الكوسينوس ديال النقطه ناقص اكس، ومنه كنستنتجوا بان الكوسينوس ديال ناقص اكس تساوي الكوسينوس ديال اكس. هنا ناخذوا اي عدد هنا من نصف الدائره الفوق غادي نلقاوه تيساوي لنا نفس الكوسينوس ديال الا خدينا المقابل ديالو يعني في نصف الدائره لتحت.
دابا نشوفو السينوس. دونك بالنسبه للسينوس عندي السينوس ديال اكس هو هذا. بالنسبه للسينوس ديال ناقص اكس غندير الاسقاط على محور الاراتيب. دونك بحال هكا. دونك هذا هو سينوس ناقص اكس، يعني اللي هو دونك الا كان هذا سينوس اكس هذا غيكون ناقص سينوس اكس، ناقص سينوس اكس. ومنه تنستنتجو بان سينوس ديال ناقص اكس تيساوي لينا ماشي نفسه. دونك السينوس ديال هذا ماشي هو هذا وانما المقابل ديالو، يعني ناقص سينوس اكس. فوالا. دونك هادشي علاش عندنا الكوز ديال ناقص اكس. دونك مهما يكون اكس عدد حقيقي، اكس يعني بوغ توت اكس ابارتيان ار، عندنا هاد لي غولاسيون هادو. عندنا كو كوسينوس ناقص اكس تيساوي كوسينوس اكس، و سينوس ناقص اكس تيساوي ناقص سينوس اكس. فوالا. دونك هادو هما الخاصيات الاولين. ودابا ندوزو للخاصيات الثانيين او للعلاقات الثانيه. دابا بغينا نعرفو شحال هو الكوسينوس ديال بي ناقص اكس. دونك شحال تيساوي وشحال تيساوي سينوس ديال بي ناقص اكس. دونك بيان سور اون فونكسيون دو كوس اكس اي سينوس اكس. دونك عندي هنايا مثلا الا كانت عندي هنا نقطه ام، لابسيس كيرفيلين ديالها هو اكس. دونك باغ اكزومبل عندي ام كاينه هنا والافصول ديالها هو اكس. دونك عندي هنا زيرو وعندي هنا بي ناقص اكس. غناخد هذا المورسو هذا من هنا. دونك غناخد هذا الجزء هذا، يعني بحال بي كامله غنقص منها هذا الجزء. دونك هذا الجزء قدو غنقصو من هنا. دونك من هنا حتى لهنا زيرو بي، وقد هذا الا حيدتو غنحيدو من هنا. دونك كيفاش غنحيدو؟ غادي ندير الموازي لمحور الافاصيل بحال هكا. دونك هنا غيكون عندي ام بريم بي موان اكس. دونك هاد النقطه هادي هي النقطه ام بريم لي لابسيس كيرفيلين ديالها هو بي موان اكس. علاش؟ حيت عندي هاد الزاويه هادي. دونك من هنا من زيرو حتى لهنا هادي هي الزاويه ديال بي ناقص اكس. دونك واحد الملاحظه بالنسبه لهنايا ام اكس. دونك على الدائره الافصول ديالها اولا لابسيس كيرفيلين هو اكس، ولكن على المعلم دونك على لو روبير راه عندي الافصول ديالها اولا لي كوردوني ديال ام غيكونوا هما ام كوسينوس اكس. دونك حيت عندي الافصول هنا هو كوسينوس اكس، وغيكون الارتوب ديالها هو سينوس اكس. دونك هادشي بالنسبه لو روبير. دونك الا قريت على الدائره غادي يكون عندي لابسيس كيرفيلين هو اكس، وإلا قريت على لو روبير غيكون عندي الافصول هو كوسينوس اكس. دونك كوس اكس، وغيكون عندي الارتوب هو سينوس اكس. دونك هذا هو سينوس اكس. نكتبو هنا سينوس اكس. دونك هذا هو السينوس ديال اكس. دابا بغيت نعرف شحال هو كوسينوس بي ناقص اكس وشحال هو سينوس بي ناقص اكس. دونك نفس الشيء غنديرو لا بروجيكسيون اوردوغونال على لو روبير. دونك بحال هكا. هذا هو الكوسينوس ديال اكس ديال بي ناقص اكس. دونك هذا هو الكوسينوس ديال بي ناقص اكس. دونك شحال كيساوي الكوسينوس ديال بي ناقص اكس؟ عندي هاد لا ديستونس هادي قدها قد هادي، يعني هنا غيكون عندي ناقص كوسينوس اكس، ناقص كوسينوس اكس. ومنه دونك سنستنتجو بان الكوسينوس ديال الزاويه بي ناقص اكس هو ناقص كوسينوس اكس. دونك الكوسينوس ديال الزاويه بي ناقص اكس تساوي ناقص كوسينوس اكس. دونك دابري لو سيركل بيان سور. دونك بالنسبه للسينوس دابا غنديرو لا بروجيكسيون على لاكس دي زوردوني. دونك عندي هنا لا بروجيكسيون غادي يعطيني نفسه، يعني غيبقى هو السينوس، يعني السينوس ديال بي ناقص اكس غيبقى تيساوي ليا سينوس اكس، عندهم نفس السينوس. ومنه سينوس بي ناقص اكس تيساوي سينوس اكس.
فوالا دونك هادوما العلاقات الثانيين. دابا ندوزو لكوس بي زائد اكس و سينوس بي زائد اكس. دابا بغينا نعرفو شحال هو كوسينوس بي زائد اكس وشحال هو سينوس بي زائد اكس. دونك نفس الشيء غنحتاجو سيركل تريغونوميتريك و ان روبير اوتونورمي. دونك عندي باغ اكزومبل واحد لو بوين ام ابارتيان لو سيركل و عندي لابسيس كيرفيلين ديالها هو اكس. دونك عندي هنايا زيرو بيان سور، دونك هنا لوريجين، وعندي بغيت النقطه ام بريم اللي لابسيس كيرفيلين ديالها هو بي بلس اكس. دونك تنعرفوا بان نصف الدائره من هنا حتى لهنا دونك هي 0 بي. انا بغيت بي بلس اكس، دونك هذه 0، هنا عندي بي وخصني نزيد عليها اكس. دونك شنو غندير؟ غنزيد قد هاد، يعني قد هاد القوس او لا كنزيدو هنايا. دونك كيفاش غنزيدو؟ غناخد مسطره بحال هكا. دونك عندي غادي نرسم مستقيم دونك تيمر من جوج النقط اللي هما او والنقطه ام. دونك وغنلقى هنا ام بريم، يعني راه سيميتريك بارابور ا لوريجين. دونك هنا غنرسم مستقيم بحال هكا وغيعطيني هنايا النقطه ام بريم. دونك تيل كو هاد ام بريم لابسيس كيرفيلين ديالها هو اكس بلس بي. دونك عندي هنايا ام اكس، دونك حتى لهنا عندي بي. الا زدت هاد الاكس هذا غتولي عندي نقطه جديده اللي هي ام بريم اكس بلس بي اولا بي بلس اكس. دونك يعني هاد الزاويه هذه كامله من زيرو حتى لهنا هي الزاويه ديال هي الزاويه اكس بلس بي. دونك دابا خصني نعرف شنو هو الكوسينوس ديال اكس زائد بي، يعني الكوسينوس ديال هاد الزاويه هذه وشنو هو السينوس ديالها. دونك اول حاجه بعدا نحدد شنو هو فين كاين الكوس ديال اكس والسينوس ديال اكس. دونك كما شفنا في العلاقه الاولين بان الكوس ديال الاكس غندير الاسقاط العمودي على لاكس دي زابسيس. دونك فوالا هذا هو الكوسينوس ديال اكس، هذا هو كوسينوس اكس. وبيان سور الاسقاط على لاكس دي زوردوني غيعطيني سينوس اكس. دونك دابا بغيت نعرف شنو هو الكوسينوس ديال بي زائد اكس وشنو هو السينوس ديالها. دونك نفس الشيء غادي ندير الاسقاط ديال هاد الزاويه على محور الافاصيل. دونك غندير الاسقاط بحال هكا وغيعطيني هذا هو الكوسينوس ديالها. دونك شنو تنلاحظوا بان الكوسينوس ديال هاد الزاويه تيساوي ليا الكوسينوس ديال اكس، يعني كوسينوس بي زائد اكس كوسينوس بي زائد اكس تيساوي، دونك هذا كوس اكس هذا غيكون ناقص كوس اكس ناقص كوسينوس اكس، يعني مقابل ديالو بالنسبه للاو يعني تيساوي ليا ناقص كوس اكس. دابا نشوفوا شنو هو السينوس ديال اكس. السينوس ديال اكس دونك غنديرو الاسقاط على محور الاراتيب بحال هكا. دونك وغيعطيني هذا هو السينوس ديالها، هذا هو السينوس ديال اكس ديال بي زائد اكس باردون. دونك سينوس ديال بي زائد اكس هو ناقص سينوس اكس، يعني هنا ناقص حيت عندي عاوتاني هذا قدو قد هذا. دونك هذا السينوس المقابل ليه هو ناقص سينوس اكس. دونك سينوس بي زائد اكس، الله اكبر، بي زائد اكس يساوي ناقص سينوس اكس. فوالا دونك هادو هما العلاقات بالنسبه لكوس بي زائد اكس وسينوس بي زائد اكس. دابا غادي نشوفو شنو هو الكوسينوس ديال بي سور دو موان اكس وشنو هو السينوس ديال بي سور دو موان اكس. دونك غادي ناخدو نقطه ام لابسيس كيرفيلين ديالها هو اكس. دونك باغ اكزومبل ام هي هادي، وعندي هنا ديما هنا زيرو وعندي هنا بي. دونك بالنسبه لبي سور دو هي هاد النقطه، هنا عندي بي سور دو في الربع ديال الدائره. فوالا دونك عندي ام اكس هي هادي
بالنسبة ل بي سور دو موان اكس، يعني هذه هي بي سور دو، غنحيد منها قد هاد القوس. دونك هاد القوس هذا غادي نقصو من هنايا. دونك غيكون مماثل بالنسبة لا droite y égale x. دونك هذا هو لا droite y égale x. دونك نرسمو هنا. دونك ناخد مثلا نقطة واحد وناخد نقطة جوج باغ اكزومبل، ولا 0.1 0.2. دونك حتى هنا. دونك هذا هو لا droite y égale x. دونك هاد النقطة ام و ام بريم غيكونوا سيميتريك بارابور ا لا droite y égale x. يعني هاد القوس بحالو غادي يكون عندي، غنقسم من هنايا، يعني ام بريم غتكون هنا. دونك هذه هي ام بريم لي لابسيس كيرفيلين ديالها هو بي سور دو موان اكس. دونك هذه كامله، هاد الزاويه كامله هي بي سور دو. هاد الزاويه دونك هاد القوس قدو قد هذا. دونك غادي نقصو من بي سور دو، غنقصو يعني بالدرجه هو 90 دوغري. دونك بي سور دو الزاويه بي سور دو موان اكس هي هذه كامله، يعني من 0 حتى لهنا هي بي سور دو موان اكس. دونك خاصني نحدد شنو هو الكوسينوس ديالها وشنو هو السينوس ديالها. دونك هاد الزاويه خاصني نعرف شنو هو الكوس ديالها وشنو هو السينوس ديالها. دونك نبدا اول حاجه بالكوسينوس ديال اكس. دونك الكوسينوس ديال اكس نديرو لا بروجيكسيون اوردوغونال sur l'axe des abscisses. دونك هذا هو الكوسينوس ديال اكس وهذا هو السينوس ديال اكس. دونك بقى خصني نحدد شنو هو الكوسينوس ديال بي سور دو موان اكس وشنو هو السينوس ديال بي سور دو موان اكس. دونك نفس الشيء الا بغيت الكوسينوس غادي ندير لا بروجيكسيون على لاكس دي زابسيس. دونك غادي يكون عندي فحال هكا، ندير الاسقاط. دونك هاد المسافه هادي هي هي الكوسينوس ديال بي سور دو موان اكس. دونك شنو كيساوي كوسينوس بي سور دو موان اكس؟ دونك كنلاحظوا بان هاد المسافه كتساوي هاد المسافه. دونك هادي قد هادي، يعني ان الكوسينوس ديال الزاويه بي سور دو موان اكس هو سينوس اكس. دونك كوسينوس بي سور دو موان اكس تيساوي لينا سينوس اكس. دونك هذا الكوسينوس ديال اكس، وبالنسبه للكوسينوس ديال بي سور دو موان اكس لقيناه هو سينوس اكس. دونك تيساوي سينوس اكس. دونك دابا نشوفو شحال هو سينوس بي سور دو موان اكس. دونك عندي هنا بالنسبه للسينوس غنديرو الاسقاط على محور الاراتب ولا لاكس دي زوردوني. دونك بحال هكا. دونك هذا هو السينوس ديال بي سور دو موان اكس. دونك السينوس ديال بي سور دو موان اكس تنلاحظوا بانه قدو قد الكوسينوس ديال اكس، حيت عندي متماثله. دونك عندي هاد ام سيميتريك بارابور ام بريم. دونك هذا كيساوي هذا، وبالنسبه للسينوس دونك هذا عاوتاني كيساوي هذا. دونك سينوس ديال بي سور دو موان اكس تيساوي لنا الكوس ديال اكس، تيساوي كوسينوس اكس. فوالا. دونك هادو هما لي ريلاسيون بور كوس بي سور دو موان اكس و سينوس بي سور دو موان اكس. دابا غندوزو نشوفو كوسينوس بي سور دو بلس اكس اي سينوس بي سور دو بلس اكس. دونك كما قلنا غنشوفو شنو هو الكوسينوس ديال الزاويه اولا ديال لابسيس كيرفيلين بي سور دو بلس اكس شحال تيساوي، والسينوس ديال بي سور دو بلس اكس شحال كيساوي. دونك نفس الشيء غناخد نقطه ام وفصول ديالها هو اكس. دونك مثلا النقطه ام هي هذه، لابسيس كيرفيلين ديالها هو اكس. دونك هذه ام او ام، لابسيس كيرفيلين هو اكس. عندي هنايا 0، عندي هنا بي سور 2
دونك انا بغيت الزاويه بي سور 2 بلس اكس. دونك بغيت النقطه ام بريم تيل كو ام بريم لابسيس كيرفيلين ديالها هو بي سور 2 بلس اكس. دونك عندي هنا بي سور 2 وغنزيد عليها هاد القوس هذا، دونك غتعطيني بي سور 2 بلس اكس. دونك هاد القوس عندي هنا 3 المربعات، دونك غتكون هذه هي ام بريم. دونك هذه هي ام بريم اللي الافصول ديالها هو بي سور 2 بلس اكس. دونك هي هذه الزاويه كامله، هي هذه ام بريم. دونك ام بريم بي سور 2 بلس اكس يعني هي هاد الزاويه من زيرو حتى لهنا. دونك هذه كامله تعتبر بي سور 2 بلس اكس. من هنا حتى لهنا زيرو يعني بي سور 2، وإلا زدنا عليها هاد القوس هذا غتولي بي سور 2 بلس اكس. دونك شنو هو الكوسينوس ديالها وشنو هو السينوس ديالها؟ دونك غنبدا بعدا هنايا عندي هذا هو الكوسينوس ديال اكس، وهذا هو السينوس ديال اكس. دونك غنكتبو هنا سينوس اكس. دونك دابا بقى لي نحدد شنو هو الكوسينوس ديال بي سور 2 شنو بلس اكس وشنو هو السينوس ديالها. دونك نفس الشيء غندير الاسقاط على لاكس دي زابسيس. دونك ناخذ لون اخر. عندي هنايا هذا هو الكوسينوس ديالها. دونك تلاحظوا بان الكوسينوس ديال بي سور 2 بلس اكس قد السينوس ديال اكس، ولكن عندي هنا في يعني غيكون سالب. دونك هنايا كوسينوس بي سور 2 بلس اكس، كوسينوس بي سور 2 بلس اكس تساوي، دونك عندي قد هادي دونك هي ناقص سينوس اكس، ناقص سينوس اكس. دابا نشوفو شنو هو سينوس ديالها. دونك غندير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زوردوني. دونك هذا هو السينوس ديالها. السينوس ديالها دونك قد الكوسينوس ديال اكس. دونك سينوس ديال بي سور 2 بلس اكس تساوي كوسينوس اكس. سينوس بي سور 2 بلس اكس ايغال كوسينوس اكس. فوالا دونك هادو هما لي غولاسيون اللي يعني بالنسبه ل calcul trigonométrique pour tronc commun. دونك هما اللي غنخدموا بهم لي زيكزارسيس. دونك الفيديو الثاني اللي من بعد هذا الفيديو غادي نشوفوا فيه التمارين ديال كتاب مدرسي نجاح او ماتيماتيك. اي ميرسي.